السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم عام جديد. معاكم سالي من قناة سالي هوم. النهاردة إن شاء الله فيديو جديد عن ترتيب وتنظيم جزء جديد من المطبخ. هننظم تحت الحوض بمنظمات سهلة جدا وغير مكلفة خالص من صنع ايدينا. عملنا قبل كده الجزء الأول من ترتيب وتنظيم المطبخ قبل رمضان، وعملنا كمان الجزء الثاني، والنهاردة إن شاء الله هيكون الجزء الثالث. بس تابعيني بقى لنهاية الفيديو، ما تنسيش اللايك والشير والسبسكرايب للقناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا نبدأ ونصلي على النبي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول حاجة هنعملها النهاردة جبت الكرتونة ديت. الكرتونة دي أنا عايزة أعمل كرتونة طويلة، بس طبعا ما كانش عندي، فكان عندي الكرتونة ديت، فأنا هقصها بالمنظر ده كده علشان خاطر هحولها من كرتونة يعني عريضة كده شوية لكرتونة تانية طويلة ورفيعة زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. الطريقة دي سهلة جدا، ما فيهاش اي حاجة. انت مسافة ما تقطعي الجزئين اللي انا وريتهم لك دولت من فوق ومن تحت، بتضغطي عليها كده من الجنب، بتروح واخدة الشكل الطولي ده زي ما انتوا شايفين. تمام، هثبتها كده بقى باللزق. ولو انت بقى عندك نفس حجم الكرتونة الطاولة ديت، مش هتحتاجي بقى ان انت تعملي الخطوة اللي انا عملتها قبل كده. تمام، انا عملت الحركة ديت عشان خاطر انا كنت عايزة حجم كرتونة معين وما عنديش الحجم ده، فانا شفت الفكرة ديت مرة من زمان يعني، فبجربها كده طلعت معايا مظبوطة وسهلة، فقلت بقى ايه استخدمها النهاردة. تمام، هجيب بقى القطر واقص الجزء اللي هو من تحت ده كده بطريقة كده ايه، يعني هعمل مربع صغير كده من الكرتونة من تحت. تمام، زي ما انتوا شايفين كده. هقطع بقى حتة الكرتون اللي هي الزيادة من جوه دي. هنعمل كده كمان فتحة في الناحية التانية من الكرتونة، بس في راس الكرتونة من فوق، فاهمني؟ تمام كده، ده شكلها بقى. عملنا فتحة من فوق وفتحة من تحت كده من الجنب. هغلفها بالستيكر. الستيكر ده عملت بيه حاجات كتير ولسه مكمل معايا برضو. كنت مستخدمة الستيكر ده برضو في الفيديوهات اللي انا كنت عاملاها قبل كده، اللي هي بتاعة المنظمات، بتاعة الجزء الاول والتاني. اللي ما شافش الفيديوهات ديت هسيب لكم اللينكات بتاعتها تحت في صندوق الوصف، ان شاء الله تعجبكم. فيديوهات حلوة جدا وفيها افكار كتير لترتيب وتنظيم المطبخ بحاجات مش مكلفة خالص، بدل بقى ما تشتري منظمات وحاجات غالية. واحنا دلوقتي الحاجات يعني الحاجات اسعارها غلت، وهتجيبي ايه ولا ايه؟ كمان رمضان داخل علينا وكل حاجة اسعارها زادت، فالعملية مش مستحملة كمان ان احنا نشتري منظمات، وهنكلف نفسنا حاجات اساسا مش ضرورية، فاهمني؟ يعني لو انت تقدري تنظمي بحاجة انت هتعمليها بايديك، مش هتكلفك مثلا غير حاجة بسيطة، فليه لأ؟ طالما مش هتتعبي في عمايلها يعني. كده غلفت المنظم بتاعنا اهو. باقي بس كده حاجة بسيطة، بعمل بس الحروف كده بتاعت الفتحة اللي انا عاملاها علشان خاطر تبقى برضو شكلها حلو كده، وايه التقفيل يعني يكون مظبوط. خلاص، ده بقى كده شكله النهائي. المنظم بتاعنا كده خلص. هنستخدمه في ايه بقى؟ هنستخدمه في تنظيم وترتيب اكياس المطبخ، اكياس الزبالة يعني، اعزكم الله. لا عاملة دايما عاملة لنا كركبة في المطبخ كده وزحمة، هنحطها في المنظم ده كده تلمهم كلهم. وعلى فكرة المنظم ده هياخد اكياس، يعني هياخد كمية كبيرة جدا. يعني انا حطيت كمان كمية اكتر من اللي انا كنت حطاها دي. جمعت بقى كل الاكياس اللي عندي وحطيتها فيه، صراحة اخد كمية كبيرة جدا. لو عجبتك الفكرة بقى انزلي اعملي لايك، ويلا بينا على الفكرة التانية. تاني فكرة معانا النهاردة بقى عشان ننظم تحت الحوض. جبت العلبة دي، علبة برسيل. هغلفها بالستيكر، بس ملوش لازمة بقى اعمل كل الخطوات معاكم عشان ما اطولش الوقت عليكم ويبقى الفيديو ممل. غلفتها بالشكل ده كده، وحتى الستيكر خلاص خلص اخيرا. وكملت من جوه كده بقى بايه، حاجات كده بواقي كانت عندي من استيكرات قبل كده، وحطيت بقى من جوه في ايه، جوه مش مهم قوي الشكل يعني. المهم تبقى متغلفة من جوه برضو عشان يبقى المنظم نضيف وكده من بره ومن جوه. هستخدم بقى المنظم ده في ايه؟ هنظم فيه البكر بتاع الاسترتش، بتاع كاس الاسترتش،
والفويل والاكياس اللي هي بتاعه السفرة اللي احنا بناكل عليها، وورق الزبدة. انا ما كانش عندي لهم مكان في المطبخ، فعملت لهم المنظم ده كده وحطهم تحت الحوض في جنب كده جنب الفلتر. وعندي تحت الحوض انا مش بحط الزبالة ولا بحط اي حاجة وحشة، فعشان كده انا ايه هحطهم يعني وانا مطمنة. نيجي بقى لتالت فكرة النهاردة. هجيب كده ايه اي علبتين عندي. طبعا بيبقى عندنا علب كتير زي دي، وعندي العلبة دي كانت مكسورة فقلت استخدمها برضو في التنظيم والترتيب. هغلفهم بالستيكر بقى علشان كده يبقوا شبه بعض، لان طبعا واحدة شكل والتانية شكل تاني خالص، فانا عايزة برضو الشكل يبقى ايه آه مع النظام والترتيب يبقى برضو الشكل حلو. ويبقى فيه تناسق كده في الايه في الالوان وفي الشكل يعني. لو انت مش فارق معاك الشكل قوي عادي ممكن تحطي فيه الحاجة زي ما هي. احنا ما بأيدكيش يعني بحاجة معينة. لو لسه مكملة معايا الفيديو لحد دلوقتي ده انزلي اعملي لايك للفيديو، اشتراك للقناة، وتفعيل الجرس علشان يجيلك الفيديوهات الجديدة ان شاء الله. ان شاء الله رب العالمين هنعمل فيديوهات حلوة قوي الفترة اللي جاية. بمناسبة رمضان برضو احنا مكملين في فيديوهات رمضان ان شاء الله كده. ربنا يعيني واقدر اكمل كل الافكار اللي في دماغي يعني قبل ما الوقت يعدي. تمام. كده انا خلصت تغليف العلبتين كده. ده شكلهم اهو بقى شكلهم حلو جدا. هستخدمهم بقى في ايه. هجيب السلك بتاع المواعين، السلك اللي هو السايب ده اللي هو الناعم ده. تمام. هقطعه كده حتت علشان خاطر يبقى سهل في الاستخدام لما تيجي تطلعي منه. ما تقعديش بقى تشد وكده وبيطلع منه فرافيت كده، سلك ناعم صغير، فما بتبقاش حلوة يعني وايه وبتبهدل الدنيا يعني. تمام. هقطعه كده بقى حتت، ممكن تعملي حتت صغيرة وحتت كبيرة، بحيث لما تبقي عايزة حتة كبيرة تاخدي حتة كبيرة، ولما تبقي مش محتاجة حتة كبيرة قوي تاخدي الحتة الصغيرة. طبعا انا ما بحبش اغسل المواعين بالسلك ده، يعني السلك ده انا جايباه علشان خاطر لو هغسل البوتاجاز او اغسل حاجة تانية، العيون بوتاجاز كده يعني. انما السلك انا بحب اغسل المواعين بالسلك اللي هو الستانلس علشان خاطر ما يصديش. خلاص كده خلصت ترتيب السلك كده، قطع السلك في العلبة بتاعتي. ده بقى شكلها النهائي. هجيب العلبة التانية وهحط فيها الفحم. طبعا بقى انت على حسب استخدامك يعني، الحاجة اللي انت بقى بتستخدميها حطها بقى في العلب المنظمات اللي انا عاملاها دي. تمام كده. رابع بقى حاجة هعملها النهاردة عشان انظم تحت الحوض. هجيب العلب دي كانت بتاعة المشابك عندي، بس الايدين بتاعتها اتكسرت وكده وقدمت عندي، فبدل ما ارميها قلت استخدمها برضو في تنظيم الحاجات اللي تحت الحوض. حط كده بقى المنظفات بتاعتنا، اي حاجة عندنا بتعمل كركبة هتحطها فيها، بحيث كده تبقى منظمة وتبقى بتسهلك الاستخدام. ده شكلهم كده. وهجيب برضو العلب ديت بتبقى بتاعة السوبر ماركت، بيبقى فيها خضار او فراولة الحاجات دي، بتبقى مخرمة من تحت كده. فجبت منهم كذا واحدة كده، هي بتبقى ضعيفة قوي، فانا جبت منها كذا واحدة وحطيتها في قلب بعضها فبقت متينة. هنظم فيها برضو حاجات زي الحاجات اللي احنا بننضف بيها، والجوانتي بتاع التنظيف والحاجات دي. ده بقى شكلهم بعد ما رتبت فيهم الحاجات. نيجي بقى كده تحت الحوض نشوف هنرتب الحاجات اللي احنا نظمناها ازاي. هرص كده المنظمات ديت على الرف ده الرف ده الراجل عاملهولي من جوه كده. انا اللي تحت الحوض عندي متقسم التقسيمه ديت، ما كانش ينفع يعمل حاجه تانية غير كده، فانا بوصل لها بصعوبه. فالمنظمات ده هتسهل لي ان انا ايه لما احتاج حاجه اروح واخد السبت على بعضه، فاهمني. وهحط هنا بقى المنظم بتاع الفويل والحاجات دي، هحطه كده جنب الايه في جنب كده لوحده زي ما انتوا شايفين كده. والمنظم كمان بتاع الاكياس اللي انا عملته بالشكل ده، شكله منظم جدا. وصراحة يعني روقولي خالص تحت الحوض.
خامس حاجة بقى هنظم بيها تحت الحوض النهاردة السبت ده كان عندي، وزي ما انتوا شايفين كده كان مكسور وانا رابطاه من جنب اهو. زي ما احنا قلنا بقى هننظم بأي حاجة عندنا، اهم حاجة الشكل في النهاية يكون مرتب ومنظم ويكون سهل ان انت توصلي له. خلاص هحط فيه الجراكن والحاجات اللي هي الكبيرة. طبعا انا بصور بالعافية في المكان ده عشان الحتة ضيقة شوية، عند المطبخ صغير فمش بعرف اتحرك كويس بالكاميرا. خلاص رتبت حطيت فيه كده الجراكن بتاعة الصابون، بتاع غسيل الارضيات والجراكن بتاعة الشاور، وازازة برضو كان فيها صابون سائل اللي هي بتاعة المواعين، وحطيت فيها الاسبونشات وسلك المواعين. وهنا العلب بتاعتي اللي انا عملتها برضو حطيت فيها السلك المواعين الناعم والعلبة اللي فيها الفحم حطيتها بالشكل ده كده. وده بقى شكل الترتيب النهائي، منظمات من فوق واللي تحت شكلهم مرتب ومنظم، وما شاء الله يعني ترتيب جميل جدا، ترتيب حلو ونظام حلو، اي حاجة منظمة بتريح العين. طبعا انا سبت المكان اللي هو قصاد الفلتر كده فاضي، علشان خاطر لما نحب نغير الشمعات او كده تكون الدنيا فايقة قدامنا مبقاش في كركبة، وكمان عشان خاطر انا اقدر اوصل للحاجات اللي انا حطاها في الجنب، لان انا لو حطيت حاجات في المكان اللي هو في وش الضلفة كده مش هعرف اوصل للحاجات اللي في الجنب دي خالص، فهيبقى كده نظام بلا فايدة، نظام بعدم وصول للحاجة. فاهميني؟ زي ما قلت لكم قبل كده احنا بنرتب وننظم، بس بنضمن لنفسنا برضو ان احنا نقدر نوصل للحاجة اللي احنا نظمناها، مش احنا بنكركب كل حاجة على بعضها وخلاص. تمام، يعني مش لما تلاقي حتة فاضية تروحي حاطة فيها حاجة، لا احنا عايزين حاجة برضو تبقى فايقة كده ونقدر نوصل للحاجة اللي احنا منظمينها. بس كده، اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم وتكون الافكار اللي فيه عجبتكم واستفدتوا منها. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. حبكم في الله، استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.